عليكم، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله بخير. جمعة مباركة عليكم وصحة وسلامة. اليوم راح اسوي دجاج، يعني هاي خليت شوية دهن وشوية بصل. هسه طبعا راح اخلي الدجاج. هنا عندنا نضيف البصل وارجع لكم. هاي خلينا شوية كركم، شوية كاري حبايب قلبي، وارجع لكم. هسه راح نضيف المي. مع السلامة. هسه هنا حبايب قلبي راح اسوي تمن الشعرية. هنا أنا دا احمس بالشعرية. هنا طبعا عندي هنا التمن انا نقعته وخليت عليه المي والملح حبايب قلبي، وارجع لكم.